امين الرباطي تناقش هو وميسي، وهو ميسي تعصب. لا، تعصب. وملي كيتعصب هذاك اخويا كريم تعاود ليا ياجور، دار في الرباطي بحال هكا، شاف فيه جنب ودار لي براسو واخا. حلف فيه. اي but تعاود ليا ياجور، اي but كيماركي ميسي كيدوز من حدا الرباطي وكيدير لي ديك. الكا. الكا. عبد محمد واحد الوقيته برك تعاود ليا ياجور. طلع لي الدم. طلع لي الدم وتقول له عندكم تاخذوها اليوم. والحمد لله، الحمد لله هذاك الماتش زاد قوانا اخويا كريم من مورا. En 2012 الرجاء لعبوا match amical مع البارسا، جاب رمضان خير وسلام. la programmation بعدا غلطه ديال هذاك الماتش. دابا غادي نقول عليها. programmation. لا، جات مورا la préparation خويا كريم وجات رمضان. راه كان رمضان. خصك دوي على هادشي بعدا. وما البارسا ما بريباراوش. من رمضان كانوا صايمين البارسا. كان افلاي لعب افلاي titulaire، ياك؟ لعب افلاي titulaire. الدراري راه ما فطروش، الدراري راه ما فطروش هذاك النهار. دابا خلينا نفطروا ولا ما نفطروش. دابا قول لي انت، الدراري رجلهم. انت يلاه جيتي، انت يلاه جيتي. انا تنقول انا تنقول لك الظروف ديال هذاك الماتش كون كانت تعطلتها بشهرين ولا ب3 شهور. كتضرب بحال البارسا. ما تعرف تلعبوا معنا. لا اله الا الله، البارسا كتربحوا بقيسه مدريد ب6، شنو تربحوا؟ vraiment البارسا كانت داك الوقيته هذاك كانت البارسا مجهده. لعبنا مع البايرن الناس محمد. البارسا كانت فرقه واقفه. خسرتوا. وخسرنا، وصلنا لل poteau 3 ولا 4 fois. ما كيعرفوا ولا بالروج. ماشي مشكل، خسرنا مع البايرن. ولكن البارسا كساعة كانوا كيربحوا مدريد ب6 صاحبي، ب4 في برنابيو، ما كانش عندهم مشكل في هذا الشيء البارسا. ماشي حنا بوحدنا خسرنا ب8، سونتوس تا هما خسروا ب8 مورانا. نعم، مع البارسا. oui، بنيمار ديالهم. خسروا ب8. 8. ما عقلتش. ايوا شتي. واخا قول لي انت جايبين كل هاي لا لا واستقبال وماتش هنايا اتلتيك بيلباو، match amical. هذاك ماتش اتلتيك بيلباو كان référence، match كان واعر. ما تدويش على ذاك الماتش ياك. هذاك ما تدويش على الساندويش. هذاك ما تدويش، هذاك شدينا دوك بيلباو وعطيناهم درس ديال الكره. هذاك ما تدويش على الساندويش، خليني في البارسا الله يحفظك. جينا حمزة بورزوق جا حكا والواد غيزنا l'attaque الرجاء. الحمد لله oui. علاش ما لعبتيش؟ انا لا، ما انا نقول لك كيفاش، ما كنخاف من حتى واحد انا اخويا. ولكن دار فيها الله خير. هو دار فيها الله خير. مرضي زعما. non non non، انا كنت كنتمنى نلعب وحتى ديك الخسارة نبارطاجيها مع خوتي، واخا ما لعبتش راه كنت تما انا خسرت لان je fais partie de l'équipe. علاش ما لعبتيش؟ ما لعبتش، انا نقول لك علاش، لانه الماتش ديال بيلباو موراها يلاه بديت l'entraînement، يلاه دخلت لل groupe، يلاه تانتيغريت في ال groupe، ترينينا واحد la semaine، جا موراها رمضان. La première semaine ديال رمضان هو فين يكون هذاك الماتش. انا خويا كريم الصيده غتخرج عليا شي نهاريات، البحر غيديني. مشيت تنصيد في العشيه، الوقيته اللي غادي نجمع ال matériel. كنت نصيد بيلوطا وكنلونسي وحده. هنا وهنا. صافي، جمعت البيلوطا، جمعت هذاك الشيء، بغيت نمشي نجيب ديك القصبة اللي محطوطة حاطه فوق واحد الصخر، والبحر بدا تيطلع. ملانسيا. البحر بدا تيطلع، بدا تيدفع. هذا هو السبب. يلا مشيت هزيت هذيك القصبة وتبان لي واحد الموجه جايه، ناري ناري، وانا مالي محيد هذيك الميكاويه. الميكاويه يعني حلومه. حلومه. حلومه، حنا ولاد بورغو مدينة تنقولوا حلومه ميكاويه. حيدت هذيك الميكاويه بحال هكاك، يلا جاية ديك الموجه خويا كريم وانا نهرب، mais هربت، حطيت رجليا، حطيتها بالجهد. قمقم شي صخرة. حطيتها مقمقمه. واحد الصخرة مقمقمه، برافو عليك اخويا كريم. ويتفتح لي ال talon ديالي من اللور اخويا كريم. وانا غنمشي عند محمد. اش قلتي محمد؟ وانا جايك، راه غنمشي عند محمد، اش نقول له؟ كنت كنصيد، غادي دير لي النص ديال ال prime signature هذيك. لا يا ربي تسمح لي، كذبت عليه، كذبت على محمد، قلت له راك راسو؟ لا. اول مرة غيعرفها. لا، اول مرة يعرفها، ما فراسوش راه كذبت عليه. اش قلتي؟ قلت لي محمد راني كنت في الدار وطاح واحد الكاس ومع داك الزجاج تنجمعو راه جريته برجلي. زعما تيقك محمد؟ ومحمد مالو دري صغير، محمد عارف كل شيء. واش قال لي محمد؟ قال لي مزيان حيدتها العين. ما كانش باغي يلعبك اصلا. اصلا كريم، كريم، واش اخبارك؟ واحد القضية دابا انا نعرف ال version الحقيقيه. هذيك الوقيته تاولات. علاش؟ هاد الكلمة اللي قال هو ديال الزجاج ديال الكاس. والله الا كانت مأوله بطريقة اخرى. على شنو كان؟ لو كان كيقولوا عنده الناس؟ الشجار مع واحد اللاعب في وكان يلاه جا كيفاش غيدار؟ لا لا، كان عنده الشجار دابا. شكون؟ هما. انا خويا نقول لك التاولات. انا خويا عبد الصمد وخويا كريم، دابا اسمعني، انا باش نقول لك واحد النقطه. دابا انت مش جبت هاد الهضرة هادي؟ شكون هاد اللاعب؟ شكون هاد اللاعب؟ ما نقدرش نقول لك شكون. انا ما قول لي غير البداية ديال السمية. لا ما نقولش لك. ميمنون. والله حتى كندوي. عبد الصمد، عبد الصمد، عبد الصمد، اللعابه كلهم صحابي ديال المغرب كامل، ما عمرو كان عندي شي مشكل مع شي لاعب. هذيك الساعة يلاه جيت الفرقه. ما عمرني تناقشت مع صاحبي في ال vestiaire، ما عمرني تناقشت مع شي صاحبي في ال vestiaire. تعزيز على صحابي كاملين، ما عمرني تناقشت مع les adversaires ديالهم. اسمع دابا شكون انت بعدا؟ شكون؟ السلام عليكم. خلينا نكمل. والله العظيم بصح هذيك الوقيته تاولات، كانت خرجت هضره بانه حمزة تشاجر مع واحد وسبابو كاس. وسبابو كاس؟ هذا اللي عبط عليه، اقسم بالله. انا عاودت لك la version. لا وعرفتي علاش تشاجروا هذيك ديال عاود بدا كيصوني معاك. والله لا. مرحبا. كنقول لك مرحبا. انا تنعاود هذاك الشيء بامانه خويا كريم، كنعاود هذاك الشيء بامانه. هذاك الشيء علاش ما لعبتش هذاك الماتش. علاش ما لعبتيش؟ J'étais pas apte اخويا كريم، كنت blessé، وسي محمد قال لي مزيان راك حيدتي العيب. والله ما كان غيلاعبك. ما كانش غيلاعبك. ماشي مشكل. ملي ما كانش عليك ما كانش غيلاعبك. Non, c'est pas ça. كانوا les choix élargis، عرفتي شكون اللي كان؟ راه كان كشاني، كان ياجور، كان سلام ماتش. كان باصور. صراحة الشباب الماتش اللي غيعاودك احسن واحد يعاودك هو ياجور. صراحة كاس فريقه ناضيه بالروز. ياجور كان في البونتوش هو وسليماني والعسكري مريحين بونتوش. كان حبس الحظ، حبس ياسين. تحية لياسين. تحية لياسين. حد ماتش فين غاب لياسين؟ حد ما عرفتش انا بحالك. امين الرباطي تناقش هو وميسي. صافي ويجعل عندنا ميسي كمورا. دابا باش نقول لك انا نعاود لك، كان l'axe فيه هوبري والرباطي. L'axe فيه هوبري والرباطي، ناقش هو ميسي. الرباطي مشى ليه صحيح في واحد الكره، وانا مالي في الاول فرحان اخويا كريم بهذيك 23 دقيقة اللي داروا الرجاء بمستوى الكبير اخويا كريم. غير واحد الوقيته ولينا تصرنا بحال حتى حنا ولينا باغيين ناخذوها في المناطق ديالنا ونكونسيرفيو على البارسا. سيقتو. انا نقول لك اشنو كاين. وزاد امين provoqua لينا البولكا. علاش اصاحبي؟ امين ما شوف، امين واحد الانسان عنده شخصيته. امين شخصيته. تا ميسي ولينا الرباطي، وانا كنلعب في الراجا و capitaine ديال الراجا. شنو طرا في هذاك اللقطة ما نقدرش نقول لك اخويا كريم، ما كنتش معاهم. Le plus important هو ميسي تعصب. لا تعصب. وملي كيتعصب هذاك اخويا كريم تعاود ليا ياجور دار في الرباطي بحال هكا، شاف فيه جنب ودار لي براسو واخا حلف فيه. اي بيت تعاود ليا ياجور، اي بيت كيماركي ميسي كيدوز من حدا الرباطي وكيدير لي ديك الكا الظروف. عبد محمد واحد الوقيته برك تعاود يا جور طلع لي الدم، طلع لي الدم، وتقول له عندكم تاخذوها اليوم. والحمد لله، الحمد لله هذاك الماتش زاد قوانا اخويا كريم. من مورا هذاك الماتش ما خسرنا حتى ماتش هذاك العام. Oui كانت زعما كانت نقدروا نقولوا une des meilleures générations des. اخر ماتش خسرنا هذاك العام، وقبل ما تبدا شي حاجة officielle يعني خسرنا amical. كيبقى expérience كبير. Bien sûr. تحية لهذوك ال génération كاملة، تحية للسي محمد، تحية للسي هلال، الشاذلي، عبد الصادق، الادارة اللي كانت، اللاعبين خوتي الله يعمرها دار، دراري مربيين وكويريه بزاف. Oui c'est vrai كانت génération واعر، كويريه بزاف tu peux pas l'imaginer. كيف كان محمد كي مخلي ال groupe soudé و vestiaire؟ Pourtant كان ديك الساعة بودريقه فاش جا كان جاب غير les vedettes ديال الفراقي، جاب غير les stars، ما كانش capitaine جابو. محمد كان كيرسم لنا واحد البومبا كره على شكل bombe، تيقول لنا انت شوف نتوما من الداخل، وتيرسم لنا اسهم فهمتيني، تياتاكيو هذيك الكره. تيقول لنا شي هاد les flèches هادو هما الانتقادات وهذاك الشيء، ما يقد عليكم حتى شي واحد، نتوما تقدوا على راسكم. يعني الا مشات حتى تشقات هاد الكره واحد شوية وناضوا انقسامات في ال groupe هذاك الشيء، مشينا. حيت كان كيقول لك فرقه ديال المليارديره. Oui كاع les stars كانوا جابوهم هذيك الساعة، جات جو الراجل. وتخيل معايا كون خسرنا في هذيك la demi-finale contre الوداد ديال ال Coupe du Trône، ديال ال Coupe du Trône، ديال التبوحيطه ديالك. بيلانتي يا صاحبي، ولا كتبوحيطه زدتي فيه، زدتي فيه، اش كينطي بحال ضرب كرموك. والنوضه لا هذيك عندها اعتبارات اخرى، هذيك النوضه فهمتيني. عقلتو كيفاش دار الدراوش، عقلتو كيفاش هذيك عندها اعتبارات اخرى، هذيك فهمتيني. الله نعم. اما هي؟ لا. لا، الا كان ممكن، زعما ممكن. لا، كانت واحد la provocation قبل منا وقلت لها اجي نوريك كي دايرة la provocation، فهمتيني شنو؟ صافي، فهمتيني، صافي. وهذه حرب، حرب اخويا كريم. راه الكره كان قلنا البنزرتي حرب، ما فيهاش السلام كره. oui. وان بنزرت راه كان مدرب ديال الرجاء قبل ما يكون ولكن مدرب في ديال حدود الوداد، هو اللي الأدب كان وصل معاهم أخويا كريم. لل finale ديال كاس fair-play. العالم للانديه. لا، fair-play خذ وانت اعطيني titre. كاينه واحد الجائزة كتعطيها، راك عرفتي ديك الجائزة اللي كياخذوا في الاخر ديال الروح الرياض، خذها انت واعطيني titre.